في أبين كذلك اختتمت اليوم بقاعة هيئة مستشفى الرازي بمديرية خنفر بالمحافظة دورة تدريبية بعنوان المعالجة التكاملية لحالات الحصبة والدفتيريا والسعال الديكي ل30 مشاركا ومشاركة من الأطباء ومساعدي الأطباء في المحافظة. وتلقى المشاركون في الدورة التي تأتي بتمويل من منظمة الصحة العالمية معارف ومهارات حول الوضع الوبائي لهذه الأمراض القاتلة، بالإضافة إلى تلقيهم معلومات حول طريقة التشخيص والمعالجة والتعرف على المضاعفات وكيفية معالجتها. وتطرقت الدورة إلى أهمية الترصد ودور فريق الاستجابة في متابعة الحالات المصابة والمخالطة لهم في مديريات المحافظة.